السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ هانيين بخير وعلى خير، الله يحفظكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الاغنية الحمدوشيه اللي طلبوني بعض الاخوان باش نتعرفوا على المقام ديالها ونعرفوا فين كتلعب، ما فيها باس. و نتمنى تكونوا بخير وما تنساوش خوكم شي like زوين وشي commentaire زوين. تحياتي لكم. وعلى النبي صلينا، بدا الحبيب عزاد ولاموني، عزاد ولاموني، عزاد ولاموني وكتلو عيوبي. وبابا الحبيب على موينا بابا، لا من سال عليها، على موينا بابا ولا من سال عليها. سبتوني بابواسي، سبتوني بابا، الله رجايا، الله رجايا، يا الله رجايا وكريم سيدي. سبتوني بابواسي، سبتوني ويا با. المهم نتعرفوا واحد اللي هنايا، حقاش مازال طويلة، الا جينا نشرحوها كاملة راه الفيديو غيولي طويل بزاف. نقسموها، نشرحوا دابا هاد البيت الاول اللي كيتلعب فيه، ومن بعد نديرو فيديو اخر باش نكملو من لله يا ناس الحضور، نكملوها ديك الساعة نشرحو عاوتاني المقطع الثاني. هنا باش ما يطولش الفيديو غنختصر. هادي partie صغيرة ممكن تلعب بها بزاف ديال الكلام كيتلعب بها. حنا الاساس هو هذا غنعرفوه. عندنا الفا وعندنا الصول وعندنا لا، بحال نقولوا la bémol، ماشي لا، كاينه لا ناقصه واحد شوية. يعني في الالات اخرى كتسمى الربع، ولكن في السنتير ناقصه شوية على لا. يعني قلنا الصول وهذا، وكنمشيو لل si bémol، من ال si bémol كنمشيو للدو وكنلعبو في الري. هادو هما les notes اللي غنحتاجوهم. هما ركز معايا، هنا غنضربو، هنا كنضربو sol fa sol la bémol كما قلنا، وكنغزو si bémol كنرجعو للفا. وكنضربو الجواب sol sol fa. قرب يدي هنا باش نعاودو هادي. وعاد غنضرب هنايا كنبقى هنايا في ديك la bémol و si. si bémol تاهي كنضرب voilà. شوفها في يدي وكنعطي الجواب عاوتاني، يعني sol sol fa. نعاودو هاد المقطع باش تشدوه. انا كملت هادي، عاد نشوفو عاوتاني الاخرى غنبداو حتى هي من si bémol، نفس الخدمة اللي درنا هنا. يعني غنمشي لهي، نعاود ما نرجع لل fa كنمشي لل do، نعاودوها ونضرب هنا في ال ré. يعني الوسطية وال do. Voilà. عاد مشينا في الغناء راه كنبداو نيت، هي نيت اللي درنا. يا بابا البين بسم الله بدينا، نعطي جواب بسم الله بدينا، جواب بسم الله بدينا وعلى النبي صلينا. بابا البين حمقى وهبينا، حمقى وهبينا، سلبتوني كنمشي للاخرى هادي. سلبتوني ابا سيدي، سلبتوني ويا با يا في الله رجايا، يا في الله رجايا، يا في الله رجايا والكريم سيدي. هنا ساليت هاد ال morceau هذا ساليت، هما راه هما ديك المقامات، هما ديك les notes اللي وريتك في الاول. هنا باش نبغيو نتحولو كنرجعو لديك باش دخلنا هنايا. من هنا كنتحول سميتو لالا يا ناصر. هنا ما كتبقاش عندي si bémol، كتولي عندي si majeur او do، كنمشي بها. Voilà. يعني fa la bémol si majeur do. عاد نستخدم ال ré، بغيت نخدم ال ré نخدم به، ما بغيتش نخدم به ما نخدمش بالوسطانيه. الله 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 لا اله الا الله، الله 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 لا اله الا الله، لا اله الا الله شفاعة رسول الله. هنا بغيت نخدم بها في الوسطية، راه كنخدم بها غير في الخاوي، ما كنخدمش بها في الغناء. بغيت نخدم بها في الوسطية كنبداها في الخاوي. Voilà. هنا غيتبدل الله الله لا اله الا الله، مبقاتش عندي الوسطية. نشوفوها باش ما يطوالش الفيديو، انا بغيت نزرب شوية باش ما يطوالش الفيديو. الله الله الله، يعني fa la si bémol do، وكنرجع لا اله الا الله والشفاعة رسول الله. الشفاعة كنبدا من والشفاعة ال sol، وكنبداها من ال si رسول الله، si la fa sol. المهم نعرفوا هادو. والفيديو الثاني غادي نكملوه ان شاء الله من هنايا، ان شاء الله نكملوه فين نمشيو باش نكملوا الاغنية كاملة والشرح ديالها كامل فين كتلعب. تحياتي لكم والله يحفظكم، وترينيو على هاد ال partie الاولى، ونزيدو ان شاء الله في الفيديو الاخر نكملوا ال partie الثانية ديالو. وتحياتي لكم وما تنساوش خوكم.